الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.